بسم الله الرحمن الرحيم. دونك ليكزيرسيس اللي قدامنا هو واحد ليكزيرسيس بسيط. باغي نديرو الدوزاج ديال لي زيون اف او دو بلس باغ البيكرومات. يعني يكون عندي واحد سوليوشن فيه اف او دو بلس، عندي الدوزاج باغ واحد لي زيون دو بيكرومات دو بوتاسيوم او بيان بيكرومات اون جينيرال. سكيفي الا جينا نشوفو حنا لي كوبل ديالنا، دوك تكون عندي واحد الكوبل اف او دو بلس اف او 3 بلس، وتكون عندي واحد الكوبل ديال البيكرومات سي ار 2 او 7 موان و لي زيون دو كروم. دوك انا الدوزاج غيكون عندي ما بين البيكرومات وما بين اف او 2 بلس. بطريقه اخرى انا باغي نغياجي هاد لوكسيدون على هاد الريديكتور، يعني فورسيمون خاص يكون البوتونسيال ديكيليبر ديال هاد الكوبل سوبيريور ا هاد الكوبل باش يكون هاد الرياكسيون راه بوسيبل. دونك هادي هي الموكلي ديال ليكزيرسيس. الموكلي ديال ليكزيرسيس انه خاص يكون البوتونسيال ديكيليبر ديال الكوبل الاولى اللي فيها لوكسيدون تكون سوبيريور ا البوتونسيال ديال الكوبل اللي فيها الريديكتور. وانا كنعرف بانه البوتونسيال دونك بالنسبه للبروميير كوبل اللي هي البيكرومات سي ار 2 او 7 موان سي ار 3 بلس، دونك دومي ايكواسيون اوكسيد ريدكسيون ديالها هي سي ار 2 او 7 موان، ونا تكون عندي سي ار 3 بلس، يكون عندي ليكيليبر شيميك ديالي. دوك اول حاجه خصني نحصل الوا دو لا فوازين، يعني خصني اللي يكون عندي في لي رياكتيف يكون عندي في لي برودوي. دوك عندي جوج ديال لي زاتوم ديال الكروم، دوك انا خصني نضرب جوج. دوك عندي 7 ديال لي زاتوم ديال الاكسجين، دوك انا خصني ندير 7 اش 2 باش يولوا عندي 7 ديال لي زاتوم ديال الاكسجين. غير هو كيخلق واحد المشكل اخر، زدت الهيدروجين، دوك انا خصني نزيد 14 اش بلس باش يوليو الهيدروجين اللي كاين هنا واللي كاين هنا. دوك اخر مشكل نحلو انا هو لا شارج، دوك لا شارج اللي كاين هنا ماشي اللي كاين هنا. داكشي نزيد واحد النومبر ديال لي الكترون اكس الكترون، ونحاول نحسب هاد اكس شحال كيساوي. دوك انا عندي موان جوج بلس اكس موان زال هي موان اكس بلس 14 تساوي ليا جوج في 3 هي 6، دونك اكس تساوي ليا 6. دوك انا تكون عندي 6 الكترون. دوك بغينا نحسبو او ايكيليبر ديال هاد الكوبل، دونك هي او ستاندار اللي هي 1.33 بلس 0.06 sur 6 لوغ ديال الكونسونطراسيون ديال لي اسباس اللي كاينه في بارتي ديال لوكسيدون اللي هما سي ار 2 او 7 موان فوا اش بلس ا بويسونس 14 sur سي ار 3 بلس ا بويسونس 2. دونك الا بغينا نقادو هادشي، يعني الا بغينا نعزلو هاد لابارتي اللي كاينه هنا ديال سي ار 2 7 موان و سي ار 3 بلس في جهه والبارتي فيها اش بلس نفرقوها في جهه اخرى، دونك غتجيني ايكواسيون على شكل 1.33 دونك بلس 0.06 sur 6 هي 1، دونك لوغ ديال سي ار 2 و 7 موان سي ار 3 بلس بلس 0.06 sur 6، دوك 14 ديال اش بلس تهبط لتحت غتولي هنا 14 لوغ دو اش بلس. دوك يمكننا نفترض واحد القضيه، دونك الا افترضنا بان دونك افترضنا بان البوتونسيال راه فريمون اون ايكيليبر، دونك يمكن لينا نعتبرو بان كونسونطراسيون ديال هذا يمكن نعتبرو ان كونسونطراسيون ديال هذا الكونسونطراسيون ديال هذا كيتساواو، دونك يمكن ليا نيكليجي، دونك يمكن لي نعتبر ان هاد الطن كامل كيساوي ليه واحد ونيكليجي هاد لوتار. دونك كتبقى لي انا غير 1.33 بلس 0.14 بي اش. دونك هذا هو البوتونسيال ديال الكوبل الاولى. بالنسبه للكوبل الثانيه اللي هي اف او 3 بلس ان الكترون كلها تفورمي اون ايكيليبر اف او 2 بلس. دونك البوتونسيال ستاندار ديال هاد الكوبل او بيان بوتونسيال ايكيليبر ديال هاد الكوبل هو بوتونسيال ستاندار اللي هو 0.77 بلس 0.06 فور لوغ ديال لوكسيدون على ريديكتور. دونك الا افترضنا بانه هاد لي كونسونطراسيون سون ايكيليبر، يعني كونسونطراسيون ديال اف او 3 بلس تساوي الكونسونطراسيون ديال اف او 2 بلس، دونك الطن كامل يساوي ليه واحد، سكيفي انه غيمشي. دونك هاد البوتونسيال يساوي هو 0.67. قبيله كنا بلي انه باش يكون هذا الدوزاج واحد الدوزاج بوسيبل خاص الكونسونطراسيون او بيان البوتونسيال ديكيليبر ديال هاد الكوبل اللي هو الكوبل اللي عندي انا هنا يكون سوبيريور على البوتونسيال ديكيليبر ديال الكوبل، سكيفي انا خاص يكون عندي 1 هنا عفوا تكون موان بي اش باسكو لوغ دو اش بلس كيساوي ليا موان بي اش. دونك انا تكون عندي موان بي اش، يعني ان البوتونسيال ديال هاد الكوبل خاص يكون سوبيريور على البوتونسيال ديال هاد الكوبل. دونك 1.33 موان 0.14 بي اش خاص يكون سوبيريور على 0.67.
قبيله وصلنا بانه باش يكون الدوزاج ديالها رياليزابل خص يكون عندي 1.33 موان 0.14 بي اش سوبيريور ا 0.77. سكيفي انه موان بي اش خص يكون سوبيريور ا 0.77 moins 1,33 sur 0,14. Donc là درنا كلشي في الموا غتولي بي اش انفيريور العكس لهاد الريزولطا اللي هي 4. يعني باش يكون الرياكسيون ديالي باش يكون الدوزاج ديالي هو دوزاج بوسيبل خاصني نكونترولي بي اش او بلوتو خاص يكون بي اش ديالي انفيريور ك. دونك جوج دونك دوني ليكسبرسيون دو بوتونسييل avant et après l'équivalence. Donc انا عندي كندير دوزاج ديال اف او دو بلس par البيكروماس CR2 7 mois. دونك قبل ليكيفالونس يعني قبل ما نكب انا واحد الكونتيتي اللي غتسالي لي اف او دو بلس، دونك يكون اف او دو بلس هو اللي مسيطر في السوليسيون، او بيان كوبل اف او دو بلس اف او 3 بلس، يعني يكون البوتونسيال يكون امبوزي بار هاد الكوبل افون ليكيفالونس. دونك افون ليكيفالونس البوتونسيال ديالها يكون بوتونسيال امبوزي بار الكوبل اف او 3 بلس، يعني يكون عندي البوتونسيال ديالو سامبلومون يساوي البوتونسيال ستاندار ديال هاد الكوبل اللي هو 0.67 de 0,06 log de la concentration de l'oxydant اللي هو Fe3+ sur le réducteur اللي هو Fe2+. و après l'équivalence غتسالي لي Fe2+، غتبقى ليا غير كوبل CR2O7- CR3+ في السوليسيون. دونك يكون البوتونسيال ديالي هو امبوزي باغ ديك الكوبل CR2O7- CR3+. دونك يكون البوتونسيال ديالي هو البوتونسيال ديالي اللي هو 1,33 plus 0,06 sur 6 log de CR2O7- CR3 plus au carré moins 0,14 pH. voilà بحال شفنا قبل. دونك بالنسبه للسؤال الاخر قلنا pour 10 ml de Fe2+, l'équivalence est obtenue avec 200 ml de CR2O7- à concentration de 10 à puissance -2 mol par litre. calculer la concentration de la solution Fe2+. دونك تو سامبلومون نطبقو العلاقة المشهورة ديالنا اللي هي ان د لوكس في الفوليوم د لوكس يساوي لي ان د الريد في الفوليوم د الريد. دونك ان د لوكس هي بي في الكونسونطراسيون د لوكس. كيف ما قلنا حنا في داك النهار في الكور بانه بي بالنسبة لي زوكسيدون لي ريدكتور هو نومبر ديال لي زيليكترون ايشونجي. دونك لوكس عندي انا هنا هو البيكرومات. البيكرومات يمكن ليه ليبري 6 لي بروتون و بي 6 لي زيليكترون، دونك تكون عندي 6 فوا سي. كيف انا العلاقه تكون عندي 6 ديال سي في الفوليوم ديال لوكس. الفوليوم ديال لوكس اللي عندي انا هنا اللي هو 20 مليلتر تساوي لي ان ديال الريد اللي هي تساوي لي بي ديال الريد في كونسونطراسيون ديال الريد. بي ديال الريد هو واحد لحقاش اف او دو بلس يقدر يليبيري غير الكترون واحد، دونك هي الكونسونطراسيون كنقلب عليها انا فوا الفوليوم ديال الريد اللي هو 10 مليلتر. دونك عوضنا الكونسونطراسيون ديال البيكروماس بالفالور ديالها اللي هي 10 بوسوس -2، غنلقاو بان الكونسونطراسيون ديال اف او دو بلس اللي كنقلبو عليها كتساوي 0.12 مول بار لتر.